بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم
بسم الله الرحمن بسم الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله سبحان الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحان الله ما شاء الله صدق